شفتوا الشط قداه ما شاء الله. هذا كاع مجدوب. بلادنا شابه ما شاء الله، خاصنا غير شوية تاع la propreté، toujours ال plastique، toujours الاوساخ. نتمنوا ان شاء الله مش عارف les générations اللي راهم جايين يكونوا ما خير منا. هذا ما نتمنوا. نبارطاجيو معكم شوية. الناس راها تعوم normal. اليوم توفيق عام normal، والله لا عام توفيق. الاولى بارد، قال لي بارد ما بارد، ومن بعد عام normal. انا ما درتش ال courage تاع توفيق عام normal. يا درا عجبك الشط؟ شتي قداه كبير هذاك، مازال حتى ليا تشانقله. جبد منا، جبد توفيق. قلت غير juste شوية تاع la propreté زعما. اطلع اطلع، خليه يطلع، اطلع خليه اطلع، اطلع يا صاحبي، اطلع اطلع منا. واه سمع على واحد يضرب في الساكسون مليح رتيتيت. شوف راه يرقص. يرقص توفيق، ارقص. عارف ارقص ولدي. شوف هذه الغلته هذه غير صغيرة جاية بين هذوك، هذا الشط اللي منا كما وريتكم في la vidéo، وهذا الشط اللي منا. شوف هيا توفيق راه قاعد باغي هنا. ها هو توفيق، شتا هو راه قاعد باغي. الناس راهي لها كي سبيعات، la place سبيعات. شوف عندك الشط منا، هذا كاع الشط، هذا كاع الشط منا، وعندك شوف كيما رانا، ها هو الشط الاخر منا. كيما سبيعات تاع تموشنت. مشي شوية والشط مازال حتى لهيها. وين كنا قبيلات من درنا لكم la vidéo live، كنا لهيها en face هذوك les bateaux لهيها. شوف وين تكلمنا من تما، مشينا كاع منا منا منا، جمع جمع جمع. هاد la plage هادي جيتها في 2004 ولا 2005 عبسة كيما هاك، مع داك الصديق اللي قلت لكم عليه، وبتنا كنا des jeunes هنايا la période تاع هبال. كان واحد الكواطين تاع الصياده en face ليها هنايا en face هنا، ولا هذوك تحت الحماية المدنية، القيطاره وراك تعرف. La jeunesse la belle époque. Eh oui هذه هي 2004. 2004 2005، عندي 24 عام، 25 عام، هذاك jeune، la jeunesse. ايا bon، هذه la plage هذه بارطاجيناها معكم. دوك من بعد كي نطلعوا tout à l'heure نسيو نفيلمكم شويه. j'espère que راهم يعجبوكم les vidéos، les DZ youtubeurs. حوسوا معنا، واللي بغي مستغانم يدير لنا j'aime، اللي بغي اميره يدير لنا j'aime، واللي بغي توفيق يدير لنا j'aime. هذه هي. اي السلام عليكم.